عندك بطاطا وعندك باذنجان، يلا نعمل أسهل أكلة. غسلت الباذنجان وقطعته بهيدي الطريقة، رشيت عليه شوية ملح، بخيت عليه شوية زيت وحطيته بالقلاية الهوائية. أخدوا معي تقريبا 20 دقيقة على درجة حرارة 200. كل شوي كنت طالعهم أعملهم تقليبة ورجعهم على القلاية. قطعت البطاطا لمربعات وبنفس الطريقة ملحتها، بخيتها زيت، حطيتها بالقلاية الهوائية، كمان أخذت معي تقريبا 20 دقيقة على درجة حرارة 200. لما قربوا يستووا حطيت فوقهم شوية بصل مفروم وشوية فلفلة مقطعة. بس استووا حطيتهم بالبايركس وجهزت الصوص اللي رح حطه فوقهم، وهو عبارة عن معلقتين دبس بندورة، معلقة صغيرة بابريكا، معلقة صغيرة بهار أبيض، ومعلقة صغيرة مرقة دجاج، وملح ومي غليانة. حركتهم لحتى دابوا مع بعض وفضيتهم بالبايركس وحطيتهم بالفرن على أعلى درجة حرارة، شغال من فوق ومن تحت لحتى تسبكت الصوص مع الخضرة. جدا طيبة وخفيفة كتير. أنا حبيت أعمل جنبها رز أبيض، زينتها بالبقدونس. أكلة طيبة وخفيفة، جربوها بهيدي الطريقة وأعطوني رأيكم.